تحت شعار الديمقراطية لسوريا والحقوق القومية المشروعة للشعب الكردي في سوريا، عقد اليوم الحزب الديمقراطي التقدمي الكردي في سوريا مؤتمره السادس عشر في منتجع بيلسان بناحية عامودة. شارك في المؤتمر 198 مندوبا، منهم 14 عضو من الحزب في إقليم كردستان، وشيوخ ووجهاء العشائر ومنظمات المجتمع المدني والشخصيات السياسية والاجتماعية المؤثرة في المنطقة. بدأ المؤتمر بالوقوف دقيقة صمت إجلالا لأرواح الشهداء، تلاها النشيد الوطني الكردي، ثم ألقى عضو المكتب السياسي في الحزب الديمقراطي التقدمي الكردي في سوريا أحمد سليمان كلمة هنأ فيها انعقاد المؤتمر، وأكد أن الهدف الأساسي هو بناء سوريا ديمقراطية وإعطاء الشعب الكردي حقوقه المشروعة في سوريا. وأشار أحمد سليمان لكاميرا روجافا أن المؤتمر ينعقد في ظل الظروف الصعبة التي تمر بها سوريا بشكل عام وشمال وشرق سوريا بشكل خاص. بأن المؤتمر ينعقد في ظل ظروف صعبة جدا تمر بها سوريا، وأيضا واقع مناطق شمال شرق سوريا أيضا، والقضية الكردية بوجه عام، والمنطقة والعالم أيضا يمر بأزمة عامة، وبالتالي فإننا نحتاج إلى مراجعة نقدية سياسية لمجمل سياساتنا، سواء كان اتجاه القضايا الوطني أو القضايا القومية. القضايا المطروحة في البلد، حل الأزمة السياسية في البلاد، هذه أحد الأمور التي يجب أن نتوقف عليها، وكيف السبل للوصول إلى ذلك، هذا أولا. أيضا بالنسبة للقضية الكردية والواقع الآن المعاش من خلال الإدارة الذاتية والواقع الموجود، يجب أن يكون هناك موقف كيف يمكن التوصل إلى حل على الأقل في هذه المرحلة لحماية هذه المكتسبات التي حصلت بفضل التضحيات الكبيرة التي دفعها أبناء المنطقة من بناتها وشبابها. هذا ومن المقرر أن يستمر المؤتمر على مدار يومين، وسيختتم بعدة توصيات وانتخاب إدارة جديدة للحزب. نلفت انتباهكم بأننا خلال عملنا واحتكاكنا المباشر بالرفاق لمسنا أو هبال